الطيار الذي راق جيفري إبستن في رحلته الخاصة، والذي اطلع على قوائم ضيوفه وكان أقرب الناس إلى أسرار الرحلات، ها هو يقدم شهادته التي تعد من بين الأكثر حساسية في هذا الملف. عندما تغلق أبواب طائرة جيفري إبستن ينتهي العالم الذي تعرفونه بالأسفل. أنا كنت في قمرة القيادة، لكن وظيفتي لم تكن الطيران فقط. كنت أشبه بالحارس لمكان لا تطاله قوانين الجاذبية ولا قوانين البشر. تلك الطائرة لم تصمم للنقل أبداً، كانت مسرحاً طائراً تحاك فيه صفقات لا علاقة لها بالمال. فخلف باب قمرة القيادة في تلك المقصورة الخلفية VIP كانت تدفع أثمان من نوع آخر، أثمان تتعلق بالبراءة والسياسة والنفوذ. كنت أراجع المانيفست فأشعر بالقشعريرة قبل الإقلاع. وجوه مألوفة جدا، شخصيات يثق بها العالم، يصعدون الدرجة بابتسامات رسمية، لكن في ارتفاع 30,000 قدم تسقط الأقنعة بالكامل. أحيانا كنت أخرج عبر الممر لسبب ما، وهناك كانت اللحظة التي يتوقف فيها النفس. لم أكن أرى مجرد سهرات فاخرة، بل طلبات تقال ببرود تام، وكأن الفتيات مجرد أرقام موجودات على جدول الرحلة. رأيت انفعالات وتصرفات لو رويت لكم نصفها فقط لقلتم إنني أتحدث عن فيلم، لا عن رحلة جوية تحمي رقما رسميا وتخضع لقوانين الطيران الدولية. الطائرة كانت الفلتر الحقيقي، هي المرحلة الأولى، الاختبار الأول، المكان الذي يحدد فيه كل ضيف درجته داخل دائرة إبستن. ومن يجلس في المقصورة الخلفية كانت مكانته واضحة بلا كلمة واحدة. أنا لا أتكلم عن شائعات، أنا كنت هناك أمسك المقود، وأنا أعرف جيدا أن ما يحدث خلفي هو القلب النابض لكل سواد الجزيرة. الحقيقة بقيت مخنوقة في صدري لسنوات، واليوم لم يعد هناك هواء يكفي للصمت. سأقول لكم شيئا واضحا من البداية: طائرة جيفري إبستن لم تكن مثل أي طائرة نفاثة قدتها في حياتي، رغم أنني قدت أسطولا كاملا قبل العمل معه. من الخارج تبدو طائرة فاخرة عادية، لا شيء يوحي بما بداخلها، لكن من الداخل كان الأمر مختلفا تماما. الطائرة كانت مقسومة فعليا إلى عالمين: العالم الأمامي، مقاعد جلدية فاخرة، مكتب صغير، شاشات، كل شيء يوحي برحلة عمل طبيعية. وهذا الجزء كان يجلس فيه الضيوف الثانويون أو الزوار الآمنون، الأشخاص الذين لا يعرفون كل شيء عن إبستن. أما العالم الخلفي، المقصورة الخاصة، فهو ما يجعل هذه الطائرة شيئا آخر تماما. أول ما يلاحظه أي شخص يدخل المقصورة الخلفية هو الهدوء الغريب. العزل الصوت هناك لم يكن طبيعيا أبدا. العزل الصوتي في المقصورة الخلفية كان من نوع كيفليكس المسلح، وهو عزل يستخدم في غرف المحركات النفاثة لقتل الضجيج. فكر في الأمر، لماذا تحتاج لمستوى عزل يمنع صوت محرك نفاث من الدخول إلا إذا كنت تريد منع أي صوت بشري من الخروج؟ يعني صمم بطريقة تجعل أي صوت يدفن داخل الجدران، لا يهم من يصرخ أو ماذا يحدث. الإضاءة أيضا ليست إنارة طيران عادية، هي إنارة دافئة منخفضة تغير شكل المكان، والمقاعد مقاعد تتحول خلال ثوان إلى أسرة كاملة. وهذا تصميم لا يطلب في العادة إلا لغرض واحد: طاولات جانبية فيها تحكم بالضوء والصوت، شيء لا يوضع في الطائرات الخاصة إلا بطلب خاص جدا. والصراحة كان واضحا تماما أنهم يفعلون أمورا لا أستطيع ذكرها حرفيا، لكن يكفي أن أقول أنه في إحدى الرحلات طلب مني أن أبقى في المدرجات 4 ساعات إضافية في أحد المطارات، فقط لأن النشاط في الخلف لم يكن قد انتهى بعد. هناك أيضا خزائن صغيرة مدمجة داخل الجدران في تلك الغرفة، تصميم غريب جدا على أي طائرة نفاثة، ولم تكن تستخدم للأمتعة إطلاقا. وفي كل رحلة تقريبا كانت تصل شحنة صغيرة قبل الإقلاع، تخزن مباشرة داخل تلك الخزائن. لا قائمة شحن، لا توقيع، لا حتى اسم على الحقيبة، فقط رمز مختصر على حقيبة سوداء تفتح لها الأبواب دون سؤال واحد. وبالنسبة للمراقبة،
أي طائرة بهذا المستوى يجب أن تحتوي على نظام كاميرات داخلي، وهذا معيار أساسي. لكن في طائرة إبستن لم تكن هناك أي كاميرا معلنة ولا حتى واحدة، وهذا غير طبيعي وغير منطقي. وبالنسبة لطيار بخبرتي، هذا لا يعني غياب الكاميرات، بل يعني وجود كاميرات من نوع آخر، كاميرات لا يفترض لأحد أن يعرف أين وضعت أو من يشاهدها. أما التنظيف فكان أكثر ما يربكني. المقصورة الخلفية كانت تنظف بطريقة لم أرى مثلها في حياتي، ليس من قبل فريق الطيران، بل من قبل أشخاص يأتون خصيصا لهذه المهمة، يرتدون ملابس بلا أي شعار، بلا أي هوية، يدخلون، يغلقون الباب، ولا يسمح لأي أحد حتى نحن الطيارين بالاقتراب. بعد خروجهم كانت المقصورة تبدو وكأن لا أحد دخلها قط، لا بصمة، لا ورقة، لا أثر لأي شيء. وبصراحة هذا كان دائما أهم مؤشر على أن ما يجري في الخلف ليس مجرد متعة ولا مجرد سهرة، كان شيئا آخر، أكبر، أعمق، وأخطر من أن يقال بسهولة. أول مرة نقلت فيها ضيوف إبستن كانت الرحلة بالنسبة لي صدمة قبل أن نصل حتى إلى المدرج. عندما رأيت قائمة الركاب لم أستوعب أسماء، ليست من النوع الذي تتوقع أن يضع نفسه في وضع مريب، ناس المفترض أنهم لا يتحركون إلا داخل مواكب رسمية، ومع ذلك كانوا يصعدون إلى قائرة رجل مثل إبستن وكأن الأمر زيارة خاصة. لكن الغرابة لم تكن في الأسماء فقط، بل طريقة دخولهم للطائرة. في العادة الشخصيات الرفيعة تأتي بفرق أمنية مساعد 2، أما هناك كانوا يأتون وحدهم أو مع شخص واحد بالكاد يتكلم، لا بروتوكول، لا أعلام، لا حراسة، كأنهم لا يريدون أن يعرف أحد أنهم هنا. في أحد الرحلات دخل ضيف لم أكن أتوقعه أبدا، لم يكن من عالم السياسة هذه المرة، كان رجلا من عالم المال، اسمه في الصحف يرتبط بالأعمال الخيرية والاستثمارات النظيفة. دخل الطائرة وهو ينظر حوله بقلق، ليس خوفا بل كأنه يخشى أن يراه أحد، يتصرف بعفوية، وقال لي قبل أن يجلس: لا شيء حدث هنا، مفهوم؟ لم أجب، لكن نظراتي إليه قالت كل شيء. هو يعرف وأنا أعرف أن مجرد وجوده هنا ليس طبيعيا. هذا الرجل كان يتحول بعد الإقلاع بدقائق إلى إنسان آخر تماما. كان يجلس في الأمام هادئا، ثم يختفي في الخلف نصف ساعة ويعود بملابس مختلفة. كان يرتب شعره بطريقة مختلفة ويضع عطرا قويا، وكأنه يستعد لدور وليس لرحلة طائرة. سأقول لكم هذا فقط: في إحدى الرحلات عاد من الخلف وهو يمسح يديه بمنديل معطر، ثم رماه في سلة المهملات الموجودة عند باب مقصورة. المنديل كان مغمسا بمادة لا تستخدم إلا في غرف معينة، غرف أعرف رائحتها جيدا من عمل السابق في الطائرات الطبية. ولم يكن هذا الضيف هو الوحيد، وهناك شيء كان يقتلني من الداخل. الضيوف الذين كانوا يجلسون في المقصورة لو جمعتهم في غرفة واحدة في بلدهم لانهارت حكومات. في إحدى الرحلات جلس رجلان متعاديان سياسيا لدرجة أنهما لا يجلسان على طاولة واحدة في الأمم المتحدة، لكنهما هنا جلسا جنبا إلى جنب يشربان الشاي ويتحدثان كأنهما صديقان من 20 سنة. أقسم إنني سمعت أحدهم يقول للآخر: لا تقلق، ما يجمعنا هنا أقوى مما يفرقنا هناك. هذه الجملة وحدها كانت كافية لتفهم السبب الحقيقي وراء الطائرة والجزيرة. في رحلة أخرى كان معنا رجل مشهور بحملات الدفاع عن حقوق الإنسان. مجرد رؤيته يصعد السلم كانت صفعة على وجهي. عندما مررت في الممر بعد الإقلاع وجدته يجلس واضعا نظارته السوداء، لا يريد أن يعرفه أحد. لكن الفتاة التي كانت معه عمرها لم يكن مناسبا أبدا لما يدعيه في خطبه. سأقول لكم شيئا: هناك ضيف واحد فقط، أن واحد لم أفهم سبب وجوده معنا على الإطلاق. رجل يعرفه العالم كله، عقل أسطوري، اسم يدرس في الجامعات، لكن جسده كان بالكاد يتحرك أو لا يتحرك أصلا. نعم، ذلك الرجل، الشخص الذي لا يمكنك أن تتخيله خارج المختبر أو المحاضرات. وجدته أمامي ذات يوم على سلم طائرة إبستن، يجلس على كرسيه المتحرك الإلكتروني المعقد، وحوله فريق طبي صغير يرافقه عادة في سفراته. أتذكر اللحظة بدقة، وقفت حرفيا بلا حركة. سألت نفسي: لماذا يأتي رجل بهذه الحالة إلى مكان كهذا؟ نقله لم يكن بسيطا أبدا. كان علينا تجهيز المدخل الخلفي للطائرة برافعة هيدروليكية صغيرة، ووضع ألواح تثبيت خاصة على أرضية المقصورة الأمامية، لأن كرسيه يزن أكثر من 150 كيلوغراما، ولم يكن هناك أي احتمال لأن يتحرك سنتيمترا واحدا دون ترتيبات دقيقة. وقتها التفت إلي أحد أفراد فريقه الطبي وقال لي بجملة لن أنساها: يجب أن يبقى مستقرا بالكامل أثناء الطيران. هذه الزيارة مهمة جدا بالنسبة له، زيارة مهمة إلى جزيرة إبستن. هذا ما لم أفهمه، لكن الأكثر غرابة أنه لم يزر الجزيرة مرة واحدة، بل 3 مرات خلال أقل من عام.
وفي كل مرة كان إبستن بنفسه ينتظر وصوله على المدرج، ليس في الصالة بل عند سلم الطائرة مباشرة. لم يفعله مع كبار رجال السياسة ولا مع أصحاب المليارات. أذكر إحدى الرحلات بالتحديد. بعد الإقلاع بوقت قصير جاءني أحد المضيفين وهمس: إبستن يريدك أن تحافظ على ارتفاع ثابت تماما. لديهم جلسة في الخلف، جلسة مع رجل لا يستطيع الحركة إلا بعينيه تقريبا. وعندما مررت عبر الممر بطلب فني لاحظت شيئا أغرب من الخيال. أجهزة معينة تم إدخالها إلى المقصورة الخلفية قبل الرحلة، شاشات صغيرة، أزرع معدنية قابلة للدوران، وأجهزة أشبه بمعدات مختبر علمي متنقل. لكن لم يكن معنا أي عالم آخر ولا أي طالب ولا أي مشروع بحثي معلن. فماذا يفعل رجل في حالته في طائرة إبستن؟ ولماذا هذا يحتاج جلسة خاصة معه في كل رحلة؟ ولماذا كانت تطلب السرية المطلقة من الطاقم في تلك اللحظات؟ هناك لحظة واحدة